كنديرو البصله كتشحر. لا ماشي مشلضه كتطلق الماء بزاف، حنا ما بغيناهاش تكون رقيقه بزاف. بغيناها تكون مكعبات ماشي مشلضه. فاش كتشلضيها كتطلق الماء وكتكون رقيقه، حنا ما محتاجينش هذيك الرق ديالها. حنا دابا درنا البصله نخليوها تتشحر تهبط، عاد نديرو عليها الدجاج والعطريه. هيا من بعد ما تشحرت البصله راها هبطات، حنا كنديرو تقريبا ديك كاس اللارب نتاع الزيت العود. نديرو الدجاج وحنا نديرو ديك العطريه كامله. راه عندنا هنايا سكينجبير، الخرقوم، البزار، الزعفران الحر، حنا نديروهم كاملين فوق الدجاج. هنا الملحه على حسب الذوق نتاع كل واحد. نديرو هاد المعدنوس، بقات المعدنوس صافي. نديرو واحد معلقه صغيره د القرفه. دابا حنا غنردوها تشحر وعاد نمرقوها. يتشحر داك الدجاج ديك الساعه نديرو المرقه. عندنا الشعريه غادي نقطو زيت المائده تقريبا واحد نص كاس، وغادي ندهنو داك الشعريه. ندهنوها كامله ديك الشعريه، ندهنوها مزيان ديك نص كاس نتاع الزيت. انا راه درت الدجاج مقطع، نتوما الا بغيتو ديروا الدجاجات صحيحه راه ماشي مشكل، كما بغيتو ديروا الدجاجه صحيحه ديروها، بغيتو ديروا مقطع ديروه. حنا غادي نديروه يتبخر، راه حنا غادي نحتاجو نبخروه 4 تاع التبخيرات. ها نتوما ها هو الدجاج راه تشحر. دابا غادي نمرقو، غادي نديرو المرقه يكون الماء سخون، ما ديروش الماء بارد. راه كنديروا المرقه شويه زايد، ماشي بحال النصيب كتكون المرقه قليله. راه حنا كنغطيو الدجاج كنغطيوه بالمرقه. ودابا غادي نديروا الكسكاس تاع الشعريه باش يتبخر. غادي نغطيوه بزويف. ها هو بعد 5 دقائق هو كيفور. ها هو طلعوا 5 دقائق كنخليوه. نقبطوا الماء طايب، هو عندنا الماء طايب غنقبطوه غادي نكبوه على هاد الشعريه ككسكاس. تقريبا هنا عندنا يطرو تاع الماء، في كيلو الشعريه كنديرو يطرو د الماء. حنا كبينا على داك الماء طايب كله. الماء تصفى في القصعه غادي نقبطو هانتوما. راه ديك الماء تصفى، غادي نعاودو نجمعو هاد الماء، وغادي نعاودو نغطيو به ديك الشعريه. غادي نزيدو معاه الملحه. الماء عاوتاني اللي تصفى على الشعريه من الكسكاس غادي نعاودو نسقيو به. حنا درنا الملحه، فوق الشعريه درنا في قصعه.
راها كتسكى، راه كتكون قليله، ولكن فاش كتبخروها وتديروا لها الماء ما كتسكى. نديروا لها شويه الزيت، غير شويه ماشي بزاف، واحد الحفينه هكا في يدينا. كيحاولوا بحال دابا كتكون شي كميميسه مجموعه وداكشي كتحاولي تحليها بيدك. راه باقي خصنا نزيدوها الماء، غادي نزيدوها ديك الماء، هذاك الماء اللي صفينا عليها راه لحقاش فيه ليدام ديالو، ديك الماء راه كيكون فيه ديك ليدام ديالو، كنحاولوا نسقيو بها. راه هذا الماء سخون، راه هو اللي كيحاول كيخليها طيب دغيا. اما هي لا ما درتيلهاش هذا الماء هكا طايب، راه خصكي 7 تبخيرات، 7 ديال التبخيرات، وربما واش تجيك في الطياب اللي بغيتي ولا لا. هذا الماء طايب راه دغيا كيساعدها باش طيب دغيا. ها هو دابا ديك ليطرو الماء ديالنا حنا دخلنا تقريبا كامل. الساعه اللي كتحيدي الشعريه باش تحليها راه كتنقصي على الدجاج، ما كتخليش العافيه مجهده باش غادي عاوتاني نردوه يتبخر على ديك الدجاج. ها هو دابا نخليوها تشرب تقريبا واحد 4 ولا 5 دقائق تشرب، وغادي نرجعوا عاوتاني نحلوها. هيا دابا ان شاء الله غادي نديروا التبخيره الثانيه. التبخيره الاولى هي دازت، ها نتوما الشوكي محلوله، ها نتوما. حنا دابا ان شاء الله غنديروا التبخيره الثانيه، راه هكا كنبقاو حتى كديروا 4 تاع التبخيرات. هاي دابا التبخيره الثانيه. دابا ان شاء الله غادي بعد ما نحلوه غادي عاوتاني نديروا التبخيره الثالثه. عندنا هنا الزبيب، ها هو ديك الكاس نتاع الزبيب غنكبوا عليه الماء طايب. حنا ديك الكاس نتاع الزبيب راه حنا درنا عليه الماء طايب. هاد البيضات حنا نسلقوهم، الشعريه حنا غادي نعاودو نحلوها. حنا ديك الزبده راه حنا ذوبناها، ذوبنا ديك الزبده. دائما الزبده فاش تذوبيها خليها حتى كينشف منها ديك الماء، غير ديك الدمعه نتاع الزيت. خليهم داك 4 صغيره. راه التبخيره الاولى درنا لها 5 دقائق، التبخيره الثانيه درنا لها 10 دقائق. دابا ان شاء الله التبخيره الثالثه غنديروا لها 15 دقيقه. وراه فاش كتكوني كتحليها راكي كتشوفي الا هي كانت هو راه ديك ليطرو ديال الماء راه هو كافيها، راه انتم كتشوفوا راه مفركه، ولكن اللي بقات له الشعريه قاصحه ذاقها ولا بين يدو جاتو قاصحه راه يمكن له يرشها بالماء. فاش كتخرجيها من الكسكاس ما كترشيهاش في الكسكاس، كترشيها هكا في القصعه. الا بقات لك قاصحه لحقاش كل الشعريه وهذا الطياب ديالها. ومن الاحسن ديروا ديك الشعريه الرقيقه اللي دايره بحال الزغبه تقريبا دراس. اللي كيبان لي بركه عليها من الماء. كتذوقوا لها الملحه، الا كانت مسوسه كتزيدوها ملحه. غير الملحه فاش كنبغيو نزيدوها راه ما كنزيدوهاش هكا حب، راه كنطلقوها بشويه نتاع الماء، يعني راه مسوسه غادي نزيدها شويه ديال الملحه. هانتوما نطلقها بشويه ديال الماء عاد نديرها. الا درناها هكاك غتبقى بلاصه مالحه وبلاصه مسوسه. لقيت الملحه في الماء مزيان، كترشي بديك المياه. التبخيره هذه ان شاء الله غادي نديروا لها 15 دقيقه. الدجاج باش تخافي الدجاج ديالك ما يهراش. الساعه اللي تحيدي الكسكاس باش تخدميه كتطفي البوطه باش الدجاج ما يهراش بزاف، عاوتاني ما تبقاي تحطي فيه.
صافي حنا دابا درناه في الكسكاس نردوه يتبخر. هذه دابا التبخيره الرابعه. حنا هاد الزبيب نديروه في الكسكاس، نديروه هو التحتاني. حنا راه حلينا الشعريه، درنا الزبيب لتحت، غادي عاوتاني نعمروا هاد الشعريه هنا من الفوق، فوق منه الشعريه، ونعاوتاني نردوه واحد 5 دقائق. 5 دقائق يكون واجد. هاهي دابا هذه التبخيره الاخرى فيها الزبيب ديالها. شويه تاع اللوز راه حنا قليناه، داك اللوز راه كان مقلي وهرمشناه، غير مهرمش ما مدعوقش بزاف. كنديروه فيها، نديرو واحد الحفينه، كنديرو شويه د القرفه، السكر على حسب لوغو. كاين اللي كيبغي يدير فيها كيديرها حلوه، كاين اللي ما كيبغيش يديرها حلوه. معلقه تاع سكر كلاصي، حنا دابا الزبيب واللوز، شويه د القرفه، شويه تاع سكر كلاصي. حنا دابا غادي نديرو الفريشه تاع الشعريه. شوفوا هاد الدجاج اللي راه طايب، كنعاودو نغطيو. كنغطيوها، كنزوقوها باللوز، وكنزوقوها بسكر كلاصي، تمر، ما دفنا الدجاج درنا فوق منه الشعريه. هذيك لاصوص، ديك البريقه اللي طايبه هانتوما كتشوفوا، ديك البصيله كنسقيو بها هاد الشعريه، كنسقيو ديك البصيله. بعدا في التفريشه الاولى راه حنا كنسقيو، كنزينوها باللوز والبيض والتمر. التمر حنا راه عمرناه بالكركاع، وعلى حسب الاستطاعه نتاع كل واحد. دابا انا كنقول لكم هادشي، ولكن نتوما على حسب استطاعتكم، على حسب الموجود في الدار. وعندنا هنا البرقوق محلي وسكر كلاصي وخلاص والقرفه، هادشي كله كنزينو به. ان شاء الله غادي تشوفوا الشكل النهائي في التصويره. بصحه وراحه.